عشت. بص لي كده، مش انت بس اللي مزنوق، عايزين نطبخ الشوربه تاني. انا ما بعرفش اطبخ وما حاولتش اطبخ، انا كنت عايزه اصلح غلطتي. انت اللي كنت بتتشطر وبتلعب بالتوابل. حطيت ايه في الشوربه؟ حبه زعتر؟ لا، روزماري. ده بهار مش كده؟ روزماري. ما حطيتش روزماري خالص. امال كل الشقلابه والكركبه واللي انا محتاج للشغل ده، مش لازم اضيعه. ماليش في الطبيخ، ودلوقتي بكلم فار وكانه فاهمني ها. هزيت راسك؟ انت بتهز راسك؟ معقول انت فاهمني؟ يعني انا عاقل؟ لحظه واحده، انا ما بطبخش مش كده؟ بس انت انت بتعرف صح؟ بص بلاش تواضع، امال لو ما كنتش فار ايا كان اللي طبخته عجبهم. تمام، فكره حلوه. ما هي الشوربه عجبتهم. الشوربه عجبتهم.